Subscribe, like and share up Filfil Media. Subscribe, like and share up Filfil Media. حزبه معبل برجيت نحمدو أبز قرباء ونات بتراول كسباتن بحد حدنا محبرة وميديا وننتنا بلو قبل علي تكالنا تكال جنبار حزبه معبل برجيت نحمدو قبل علي أمرر حاجة جنبار حزبه معبل برجيت نحمدو كمون قبل علي أب إكس تويتر زنطفو نطفاتن وفياتن أبلاتنا زعلمه زتود بين يتسلمن مبسباسن وفري كايت كنزلو نعزب علنا جنبار حزبه معبل برجيت نحمدو كابز مسرتات حيزو ناي حزبي دمصي بمخان نفتحن حقنا بزغبرو زلو مرير قالسي بتتصابو استفلالي حيلتات كتقع مسنحو زفلت እዩ እዚ ሕጂ ዝረኣይ ዘሎ ናይ ሓሶት ወፍሩን መቐፀልታ ናይቲ ንትካል ግንባር ህዝባዊ ማዕበል ብርጌድና ሓመዱ ንምድኻምን ካብቲ ዓብዪ ሃገራውን ህዝባውን ዕላማ ንምስሓት ዝግበር ዘሎ ፍሹል ፈተነ እዩ በዚ ኣጋጣሚ እዚ ግንባር ህዝባዊ ማዕበል ብርጌድና ሓመዱ ነዞም ዝስዕቡ ነጥብታት መላእ ደጋፊኡን ህዝቡን የነፅር ኣብ ልዕሊ ንጹሃት ተቓለስቲ ክኸይድ ዝፀንሐን ዘሎን ናይ ፀለመ ወፍሪ ይኹንን نتكال ديجاراوي ودابي دعرونا نابالاتنا نزولنا ملوء دقف كنقلت نفتو اب اكس تويتر 24 ساعات بمعياي نحكن نفتحن زسرحو نهزبنا زنقحن زلو ابالات دعرونا نايتي هزباو معبلنا هياو اكاليوم اب لعلومن اب لعلم راحتنا نزقبر زلو ناي وفري سم تفأن مقهاس كبرتاتن نصاحات تقالستن دو كبل بتري نتحساسب سلست اب لعلي امرار حاجم بار هزباو معبل برجيدنا حمدو زخيد زلو متقعتن صلمن كلو كاب حق زرحقن وصعنا حاسوت وفر مخانون نمسكر نتكالنا نبر نول كسبات راي زعلنا خمزي يكونون زلنا مردأتا نقلت سلازي نابالاتنا نمرحتنا زي ولا ولدقف كم زلنا نرقاقت 4 اتي قبل عليدك انستيو ابالاتنا زكايت زلو نايت سلمو وفري بهند بز مصى زيكونس رأسنا بنينن كابزي هزباو قلسي نخليا نخدخمان سودبيو قالن السيتي مبقسيتن مسرات عوتن مورالن صنعاتن مخاناس تردو حيلتات نعا بمصلام نملو ودابينان قالسنان نمدخام زغبرو زلو فشل فتنه مخانو نبره قالن السيتي تقالاسيت كتحبحبن كتكبر نمبر قداي ناي حاسوت صلمه كتكون اي قبان ندك عن السيونا بمصلام نقالسنا كم مدخامن كمون سراح تصنع مخانو كنسمرلو نفتو نايدك انسيونا ترى ابقالسي بناي حاسوت وفري زدون اي كونن بخنزي كدنان كمبركخانون اي نفكدن حموشته جنبار حزبه معبل برجيدنا حمدو اب امريكان اب ايثيوبيان استمزغبه ابي ناي دبلوماسن ودابن عوت زمزغبه بنقحاتن بتكالو اسرارحن زمراح تكاليو بناي حاسوت ورن صلمن زفرس وي زدكن تكال كم زي كونه ننصر توسخي تكالنا اب واشنطن دي سي بيت صحفتو اب بزحات حجرات ጨናፍር ዘለዎ ሕጋው ጠበቃ ከም ዘለዎ ዝፍለጥ ኮይኑ تكالنا ነዚ ጉዳይ ዝ በሕጋው መንገዲ ክኾዶ ምዃኑ ከነብርህ ንፈቱ መተሓሳሰቢ ኩሉ ደጋፊናን ተቃላሳይ ህዝብናን ካብ ከምዚኦም ዝበሉ ናይ ምፍለላይን ሓድነት ተቃለስቲ ዝጎድኡ ናይ ሓሶት ወረታት ተጠንቂቑ تخرطو ابتي قندي قالسنان علامانان تراي كغبر نصوع صلمن حميتان نحقي خمزي كيرو بممان جنبار حزباو معبل برجيدنا حمدو نزت امنوا العلامان مبصح بزبلت حدنتن صنعاتن صراحتو يقصل كم زلون بزحيله كقصل مخانون نرغاغص بيت صحفت معكلاي شماغل جنبار حزباو معبل برجيدنا حمدو عوتنا بغلصنا 23 حمله 2026 فلفل ميديا ناي حزبي فلفل ميديا ناي قالسي فلفل ميديا دمصي وصعات دمصي حقي دمصي حزبي نጭቆና ክትፈትሕ ትረባረብ ምስ ህዝባ subscribe like and share up فلفل ميديا subscribe like and share up فلفل